جولتنا باش تكون في واحدة من أقدم الأماكن اللي موجودة في التيجمة هنا مطماطة القديمة. باش نجو بحذا دار خالة فاطمة، باش ندخلوا لداخل ونكتشفوا المكان هذا. المكان هذا عمره قرابة أكثر من 300 سنة كما تشوفوا، بسم الله ما شاء الله. احنا تو دخلنا لوسط الدار لهنا وباش نكتشفوا البلاصة هذه. خليكم مع الأجواء. وراها كلها مع السياحة. هذايا groupe معناتها من 63 هذوما عندها تصور من غير couleur. هذوما كلها carte postale للمجلة. هذيك التصويره صورها الماني بيدا عام 79. كي كان تحكي لنا البيت هذه باش هي الميزة نتاعها؟ هذه الميزة نتاعها خويا دار الخزين. هذه احنا المنتوج اللي جينا هنا نخزنوه، معناتها كي نجمعوه نخزنوه في الاواني هذه الصغار هذا اللي نرحوه على الرحاه هذيك، كان قمح كان شعير كل في الاواني هذا، والقديد نتاعنا والحشايش نتاعنا زاد نحطوهم هنا باش كي نستعملوا الاكلة البربريه نجبدوا من الاواني هذا. كيما هذا تمر، كيما هذا شعير، كيما هذا زيتون، كيما هذا يزيد، كيما هذا عندنا الشريح. هذا ما هو كل المنتوج نجمعوه نخزنوه هنا، وكيما نخزنوه كيما يقعد حتى على 100 سنة مثلا حتى شي خويا.